السلام عليكم متابعين ديالي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي تمام الصحة والعافية ان شاء الله. مرحبا بكم في فيديو جديد ونهار جديد. وغبرت عليكم ما تعرفوا صحتي، ايوا وبقينا نيت مع ملهيين. والله الا راني مازال دابا حتى عندنا. ايوا المهم انا كنطيب في المسمن، واحد المسمن مزيناتو واعر. ايوا الله يرحمها ويوسع عليها يا ربي، الاجر لاختي وراجلها ان شاء الله. البنات بانه بالنسبة للمسمن انا راه ما كنرشوش بالزيت، صافي كنرشو في الاول صافي، ما كنبقاش نرش الزيت الزيت الزيت، صافي بارك الله يجعل البركة. يعني كنصاوب ليه كنورقو صافي، ماشي كنورقو هكا ونطلق العجينة، لا كنورقو بالزبده صافي. تبارك الله هذا الريشو كبير. هانتوما شفتي كي كيجي مرق فن واعر. المهم ما صورت لكم والو حيت كنت ما مسالياش، كنت كنطيب والله ما ساليت. نتوما عارفين العزال اللي جا خصك تعطيه ياكل، خصك ديري ليه هادي وخصك تفعلي هادي. ايوا المهم ما ساليتش. المهم راه ما كطيبوش بزاف، على حسب حتى الا بقى لها بغات تسخنو باش ما يجيش ما تنوريكم الداخل. شتي كي داير، شتي كي داير مورق. ها ما تحتاجيش كاع انك كاع تورقيها، ها سخون سخون البنات، سخون سخون. ملي نضغط هاد الجي ها انتم شتي مورق. ها لي واش حاسين دابا، واش حاسين؟ ها انتم شتي الطرق ديالي، يعني مسمن زيناتو راه ما كنكثرش فيه الزيت، صافي زبدة بارك كدير ليه العمارة بارك. بلاتي بلاتي ما تقطعيش الفيديو يا مريم. المهم البنات كنهز شنو هي ديك باش كنهز كنرشو دابا صافي. ها انتم يا البنات شفتوا صافي. المهم هذا هو المسمن ديال الزربه، تيجي شي واحد. المهم راه طيبت بعدا خير الله. المهم عجنتو من الصباح، عجناتو اختي من الصباح وجاو عندنا شي ناس. ايوا بقيت هي هذيك تغداو وداكشي، راني كنطرقو باش ندير هنا غير بالصباح. المهم دابا درت ليا السطيبه حيت نبغي نسخنو عاوتاني ونبقى تيكون عندك الريشو بحال هذا ويكون كبير فن. هذيك النهار فاش كنا كنطيبو المسمن نهار 3 ايام، انا قلت لهم انا نصاوب، جبت هذا الريشو حدايا قلت له انا نصاوب بحال هذا حسن ليا ولا نصاوب دوك الصغيورين. المهم كيجيب لنا العجينة دغيا دغيا كتسالى، دغيا كنساليها لهم. كنصوب ليه المسمن هكايا. اما كثر الزيت، كثر الزيت، لا، انا ما كنكثرش الزيت. هذا هو السر ديال المسمن ديالي. شحال من واحد كيقول لك زوين المسمن ديال صالحه، ما كيضرنيش. انا راه ما كنديرش الزيت. ها نتوما، ها صافي، بارك الله يجعل البركه. كي جاك المسمن؟ شوفي. واه، تبارك الله، واه تبارك على اختي. شتي يا البنات، ها. تبارك الله. شوفي الزيت، ها. شوفي الزيت، ما كنضيعش الزيت. تبارك الله عليك اختي، تبارك الله عليك. نعم. عرفتي المسمن ولا لا؟ والله الا كلشي كيشكروا. ها شوفي، ها. يعطيك صحيحتك اختي. امين يا ربي. يسهل الامور. داكشي علاش كيجي انا هشيش فيلم تاكليه وما كتشبعيش منه. ها شوفي الزيت، ها ياك ما فيهش الزيت؟ لا. ها. تشرف الله. لا، ما طيبتيش مزيان. الا بغيتي تسخن، صافي، بغيت نمشي لدارنا. تبارك الله. دغيا كنسربي ياك. يعطيك الرضا. امين لينا وليك. يعطيك صحيحتك. امين. ينور طريق. امين يا ربي، امين امين. كفاتني هاد الدعيوه. ها انتم شفتوا، هذا هو المسمن، هذا هو السر ديال المسمن، ان العجينة تعجن مزيان. عجنتيها مزيان، الله يعطيك الصحة، وخليها ترتاح. وملي هذيك العمارة ديري لها الزبدة والحرشه صافي، وشوية ديال الزيت من هذا صافي، ورقيهم، الله يجعل البركة. الزبدة هي اللي كتزين المسمن، راه ماشي الطرشان ديال الزيت. انا راه ما كنرش الزيت. ها هو ديال الزيت ديالك، ياك ما ضيعتش فيها؟ ما ضيعتيهش. زلافه طيبت فيها عرام. ما كاملاش زلافه. تبارك الله، هو كبير. هذا هو. جوج نيت غادي يعمرو التبسيط. إيه. تبارك الله. هانتي. سيري، الله يسهل الامور. امين يا ربي. يسلمك صحيحتك، يفرحك. امين يا ربي. يفرح المسلمين كاملين. يتخلق في وليداتك ويخلي لنا الوالدين. امين. يخلي لنا خوتنا وختنا فاطمة الكبيرة وخواتاتي الاخرين. ندعيو على فاطمه. امين كل وقت. الله يطول ليها في العمر يا ربي، يخلي لنا الوالدين، يخلي لنا الحباب. ها انتم شفتوا دابا، هذا هي السر. الا بغيتو السر انه يجيكم المسمن زوين قولوها ليا، نوري لكم الطريقة من الاول حتى للنهاية. اختي كي زوينة المسمن؟ لا والو. ها؟ لا والو. ياك كلشي كيشكر. راه اللي كلاه كيقول لك شكون اللي دار داك المسمن. ياك بعدا. اييه، يعطيك الصحة. يلا المهم المتابعين، حتى شي فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامة.